لكني أقول بأن أنا هنا بصدد إلقاء هذه المداخلة تواجهني صعوبتان. صعوبة أولى وهو أن يأتي دارس مثلي من سماء هي أحكامها استئنافية بالضرورة، دائما استئنافية، وسماؤها حرة، إلى سماء لما لمسناها وجدناها قد ملئت حرسا شديدا وشعوبا، من مجال التاريخ النسبي المتحول المتغير متبدل الذي يبحث في مكان ولكي يفهم ما هو كائن ويستشرف ما يمكن أن يكون انطلاقا من مكان إلى مجال يهتم بما يجب أن يكون، وحتى يسقط المؤمن الصادق بما لا ينبغي أن يكون. هذه الصعوبة الأولى. الصعوبة الثانية وهو أن يتم تغطية موضوع الإشكال بهذا القدر وبهذه الخطورة في وقت أو في مساحة زمنية لا تتعدى بالكاد 15 دقيقة أو 20 دقيقة. ولكن رغم ذلك فإني قد احتلت على هذا الأمر حينما حصرته في بضع ورقات حتى أفوز بإلقائه ربما كاملا إن توفقت في ذلك. فشكري وتقديري لمنظم هذه الندوة وتهانيا لهم باختيارهم لهذا الموضوع، لهذا المفهوم الذي دخلوا به في هذه الندوة، والذي هو يعني مفهوم علمي وعملي جيد. ثانيا أقول بأن واقع العالم الإسلامي يحتاج إلى مثل هذه الندوات. العالم الإسلامي إذا كنا نحن هنا في هذا المدرج ننعم بهذا الهدوء وبهذه السكينة وداخل بيوتنا وداخل طرقاتنا وشوارعنا، فجهات أخرى من العالم الإسلامي وهي كثيرة جدا يعني يشب فيها حريق، وحريق مهوي عافانا الله وأبعدنا عنه. ولكن هذا من جراء ماذا؟ من جراء إشكالات ومعضلات وسوء فهم وخصومة كبيرة جدا تسود هذا العالم الإسلامي، حتى لا ننعت الانطباع على أن هذا العالم الإسلامي يعني هو يعني كل شيء فيه يسير على ما يرام. هذه المداخلة لها منطلق أنطلق فيها من ملاحظة منهجية. ملاحظة منهجية مفادها أن للإسلام من حيث هو فقه وتشريع أصلان نظريان كبيران هما القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة، وأن الإسلام أيضا من حيث هو تنزيل عملي له نموذج تطبيقي واحد يقاس عليه ويرجع إليه، ويتمثل في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم وسيرة صحابته من بعده فيما يصطلح عليه بالسلف الصالح. ولكن هذه المهمة، لكن للإسلام أيضا من حيث هو زمن مفتوح على جميع الاحتمالات والممكنات تواريخ متعددة في سياقات زمنية ومكانية مختلفة. انطلاقا من هذا المعطى أو هذه المعطيات نلاحظ أنه قد نشأ إشكال منهجي في التاريخ الإسلامي لم يكن من السهل حله أو التعامل معه، وربما مثل هذا الإشكال نقطة الخلاف الرئيسة بين مكونات الأمة الإسلامية قديما وحديثا. يتعلق الأمر بإشكالية العلاقة مع الآخر المخالف في الدين والعقيدة، ويتلخص هذا الإشكال كما يشير إلى ذلك عنوان هذه المداخلة في صعوبة التوفيق بين أحكام فقهية صدرت بخصوص هذا الآخر في زمن ما وسياق ما، وبين متغيرات التاريخ التي تخضع لها بالضرورة علاقتنا بهذا الآخر. عناصر الإشكال، فهل ستبقى هذه الأحكام وما يرتبط بها من مواقف جامدة ثابتة مهما تغير الزمن وتغير هذا الآخر وتبدل، أم يجب بحكم فلسفة الفقه الإسلامي نفسه أن تواكب هذه الأحكام متغيرات التاريخ وتتكيف معه بما يخدم مصالح الأمة في علاقتها بهذا الآخر، بالنظر إلى المراحل التي مرت بها علاقتنا مع غيرنا من الأمم الأخرى، والتي ظلت في غالب الأوقات محكومة ومؤطرة بثنائية هي عبارة عن تقسيم فقهي للعالم إلى دارين:
هما دار الإيمان والإسلام ودار الكفر والحرب، وبالنظر كذلك إلى النهايات الدراماتيكية أو المأساوية التي انتهت إليها علاقتنا بهذا الآخر، لا يبدو أن هذه المهمة، مهمة المراجعة والتصحيح والتكييف، قد أنجزت على الوجه المطلوب. فبينما بقيت نظرتنا أو لنقل تعاملنا مع هذا الآخر خاضعا لهذه الثنائية الفقهية الثابتة، كان هذا الآخر قد شهد تحولا حضاريا غير مسبوق بالمعنى المادي والمعنوي، بل ولبس ثوبا غير الثوب الذي اشتهر به لدينا في السابق، ثم تجاوزنا ونحن ما نزال في غفلة عن إدراك حقيقة هذا التحول وما ترتب عليه من تجاوز بسبب حالة الانقطاع الإرادي وشبه النهائي الذي فرضناه على أنفسنا منذ قرون. هذا الانقطاع الذي تحول مع مرور الزمن إلى قطيعة، والذي فرضه الفقهاء ومارسوا من خلاله رقابة شديدة وصارمة على كل من سولت له نفسه مخالفته إلا في حالات نادرة، ألقى الأمة الإسلامية في غفلة عن أهم التحولات النوعية البنيوية التي باتت تشهدها عدد من الأمم الأوروبية فيما بات يعرف بالعصر الحديث، ولم يتعرفوا على ذلك السبق الحضاري الذي أحرزته هذه الأمم في مجالات عدة إلا عندما بدأت تداهمها جيوش الاستعمار وتنتصر عليها في أكثر من موقع. توجد لدينا عدد من الشهادات التي تظهر من خلالها هذه المفارقة التاريخية في واقع المسلمين. ويحضرني هنا نموذج مثالي تلخصه شخصية مغربية جمعت بين الصفة العلمية الشرعية والممارسة السياسية، ويتعلق الأمر بالفقيه والكاتب المخزني محمد الرهوني الذي اشتغل ردحا من الزمن إلى جانب السلطان مولاي سليمان. فعلى الرغم من تعدد الإشارات التي تدل على أن تبدلات هامة أخذت تطرأ على دول ومجتمعات أوروبا، بقي هذا الرجل متشبثا بل متماهيا تماما مع سياسة العزلة التي استنها السلطان المغربي مولاي سليمان، والتي كانت لها بواعث سياسية وأمنية محضة. وقد عبر عن ذلك من خلال رسالة ليس بالمعنى العادي الآن، وإنما رسالة بالمعنى الأدبي السابق، رسالة مشهورة وضع لها عنوان يعبر بوضوح عن موقفه من الاختلاط بأمم دار الكفر على حد قوله، فأسماها الرسالة الوجيزة المحررة في بيان أن السفر إلى دار الحرب وبعث المال إليها ليس من فعل البررة. عدد في هذه الرسالة جميع الفتاوى التي تفيد أن عمل من هذا النوع، أي السفر إلى أرض الحرب أو دار الكفر والحرب، ليس من فعل البررة. وكلام مثل هذا يعني في منطق الكثير من معاصريه حرمة السفر إلى بلدان أوروبا بسبب ما يمكن أن يترتب على ذلك من مخاطر دينية ودنيوية محققة. لا نعرف على وجه التحديد متى حرر محمد الرهوني هذه الرسالة، لكن نعلم يقينا أن صاحبها قد رأى بأم عينيه كيف أن واحدة من الأمم التي حذر من معاصريه من الاختلاط بها في دارها التي هي في اصطلاحه دار كفر وحرب قد اختلطت هي بمبادرتها ومن غير أن تستأذن في ذلك أحدا بواحدة من أمم دار الإسلام، ونعني بذلك دخول الفرنسيين بزعامة نابليون بونابرت إلى مصر سنة 1790. هنا تتبدى لنا بجلاء خطورة المفارقة التاريخية التي تشوب عمل مؤسسة شديدة التأثير في واقع ومصير دول ومجتمعات العالم الإسلامي، وهي مؤسسة الفقهاء والعلماء. فبقدر ما هي ضرورية وحيوية في الدفاع عن الإسلام دينا وعقيدة، بقدر ما يمكن أن تتحول في بعض الأحيان إلى عائق حقيقي أمام مواكبة تطورات التاريخ ومتغيراته. فقد ظهر لنا جليا من خلال هذه المناسبة كيف أن هذه المؤسسة عوض أن تكون استباقية في مواقفها وأحكامها قد تجاوزتها أحداث جسام لم تكن متوقعة لديها، ولم تكن هي من حيث طبيعتها مؤهلة للتنبؤ بها.
أخطر من هذا وأغرب استمرار غالبية أفراد هذه النخبة العالمة من فقهاء وعلماء في التشبت بمواقفها التقليدية إلى وقت متأخر من القرن التاسع عشر وبداية القرن العشرين. ويعزى هذا الخطأ الاستراتيجي في نظرنا إلى أخطر ما يمكن أن يعتري ويشوب هذا التقسيم الثنائي للعالم، أو هذه الثنائية بالتقسيم. ويتمثل ذلك حسب تقديري في اعتبار هؤلاء الفقهاء والعلماء أن خريطة العالم الذي أضحى مقسما عندهم إلى عالمين متضادين محكوم عليهما ابتداء وانتهاء بالصراع والعداء من جهة والجمود والثبات من جهة ثانية. فأمم دار الكفر والحرب هي كذلك بشكل دائم ونهائي، وكذلك الأمر بالنسبة لأمم دار الإيمان والإسلام. وتأسيسا على ذلك فالصراع بينهما هو كذلك حتمي ومصيري، وأن هذا الصراع سينتهي في معتقدهم لا محالة إن آجلا أم عاجلا لصالح الإسلام والمسلمين. فهذا الصراع حسب معتقدهم نتائجه محمودة ومصيره مضمون، وإن ظهر في الأفق ما يخالف ذلك من قبيل دخول أمم دار الكفر حسب توصيفهم مجالا له خصوصيته الدينية مثل الشام زمن الحروب الصليبية، أو دخول واحدة من هذه الأمم النصرانية التي قادت سابقا هذه الحروب الصليبية إلى مصر في وقت قريب. لا أحد يستطيع حسب اعتقادي أن ينكر أو يجادل في مسلمات دينية من قبيل أن الإسلام هو الدين الناسخ الخاتم، وأنه يعلو ولا يعلى عليه، وأن هذا الدين مهما بدا غريبا في عالم اليوم لا يبلغن كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم ما بلغ الليل والنهار. لكن هل من الحكمة التعامل مع متغيرات التاريخ وسننه ودفع بين المزدوجتين ودفع الله الناس بعضهم ببعض بمثل هذه الثوابت الإيمانية الغيبية التي لا تحابي أحدا مسلما كان أو كافرا، والتي هي من أقدار الله ينزلها كيف يشاء ويصرفها أو يصرفها في دنيا الناس بحكمته ومشيئته؟ ألم يجب الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه الصحابي الجليل عبيدة بن الجراح عندما أخذه عن الفرار من وباء الطاعون الذي كان متفشيا في إحدى مناطق الشام وعرف باسم طاعون عمواس بقوله بعد مراجعة ذوي الرأي والمشورة ومن الأنصار والمهاجرين وأهل السابقة بالإسلام، قال نفر من قدر الله إلى قدر الله. ثم ألم يقل الشيخ الإمام محمد عبده بعد 13 قرنا من هذه المناسبة بمناسبة زيارته لباريس ذهبت للغرب فوجدت إسلاما ولم أجد مسلمين، ولما عدت للمشرق وجدت مسلمين ولكن لم أجد إسلاما. فأين نحن؟ أو أين بالأحرى فأين مقولة دار الإيمان والإسلام ودار الكفر والحرب من مقالة الصحابي الجليل عمر الفاروق وعالم جليل من حجم محمد عبده؟ أختم بهذا: يخشى أن يكون المسلمون قد مارسوا قبل سواهم هم بدورهم وبطريقتهم عبر مؤسساتهم الفقهية ما آخذوا عليه أو سيؤاخذون عليه غيرهم مما أضحى يسمى لاحقا بالمركزية الأوروبية، عندما أقاموا عبر ثنائية التل جدارا فاصلا بين مجالين متجاورين ومتداخلين، وكان ثمن ذلك باهظا بالنسبة للطرف الذي بات هو الأضعف في معادلة الصراع الحضاري، أي المسلمون، عندما استعمرت مجموع بلدانهم وألحقت بأمم كانوا يرفضون قبل قليل مجرد السفر إليها والانفتاح على ما كان يعتمد داخل فضاءاتها من تحولات غير مسبوقة وغير متوقعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.